السلام عليكم، معكم حمزة من ميزولايت. غادي نسيو نديرو حلقات. في هاد الحلقات نسيو نحلو des problèmes تاع Project Euler. Project Euler, c'est quoi? C'est un site web فيه des problèmes mathématiques، بصح هاد les problèmes mathématiques الكترية تقدر تحلهم زعما شغل programme، donc لازم تبروغرامي باش تحل هداك، pour résoudre le problème هذاك. غادي حنا نسيو نديروه زعما بال C++. هي بالحقيقة C++، بصح تنجم ديرها بال PHP، بال Python، اللي راك باغي. Donc notre choix, c'est زعما c'est arbitraire، تنجم تخير اللي راك باغي. انا غادي نستخدم CLion من JetBrains، بصح تنجمو تستعملو ال IDE اللي راكم باغيين، Code Blocks ولا اللي كاين. نجمو تستعملو Notepad اللي راكم باغيين، ولا نانو في لصحاب ال Linux، راك فاهم. الحاجة اللي لقت توجدوها هي c'est اسمو ال compiler, bien sûr. حنا غادي تاني نستعملو Boost library. Boost غادي يسهل واحد الصوالح، و غادي نستعملو الكترية C++ standard 11. و على بركة الله، problème zéro. هذا زعما problème zéro ما كاش في ال site هذاك، بصح غادي حنا زعما نستعملوها باش نورولكم زعما كيفاه la base، ال programme زعما basique كي غادي يبان لنا، parce que كتريا حنا غادي نسحقو شغل ال performance. Donc حنا تاني on peut نجمو زعما نقيسو performance تاع ال programme تاعنا. ال main يبان تاع C++ يبان كيما ساهل، iostream. Donc كيما هكا cout hello world. Donc programme le plus simple يجي كيما هكا: في الاولى دير شويه include، من بعد تصنع ال main function. ال main دير فيه زعما ال body تاع ال programme تاعك. وحنا بغينا نقيسو ال performance تاع ال programme تاعنا، ثم غادي تقريبا كاع les programmes تاعنا يبداو كيما هكا، auto start، شغل نديرو فيه chrono std chrono std clock now. Donc في البداية يجيب شغل يجيب شغل، on va commencer le chronomètre. عندنا هنا stop، فاهم. من بعد هنا يكون عندنا différence، ال différence غادي يبان كيما هكا duration cast ولا ديرو stop moins start. ايوا ياك، ورانا باغيين milliseconds، chrono milliseconds كيما هكا. ومن بعد نجمو نابريمو ال résultat كيما هكا différence. std هي شغل standard end line. هادي ça veut dire end line، ثم غادي imprimer new line character. ايه غادي نستعملو بزاف les termes anglais، donc غير سمحولنا لي موالفين غير ال français، فاهم. نشوفو شا يدير كيما هكا. Bon، قالك 0 milliseconde، sûrement parce que شغل خفيف بزاف، راك فاهم. تسمى نصنعو loop صغير كيما هكا، نقولو بالك 1000 fois، 1000 fois هكذا، نشوفو اش يدير. Voilà، 110. Donc les programmes تاعنا غادي قاع شغل يبانو كيما هكا باش زعما نميزيرو la performance. وقيلا هذيك هي، الى الحلقة القادمة ان شاء الله.